بعد تجربة ساعة آبل بجيلها السابع، لازم أعطيكم أبرز الإيجابيات والأمور اللي تمنيتها تكون أفضل، وأكيد خلوني أوضح عدة نقاط عشان نستوعب سواء هل الساعة ممتازة جيدة تستاهل أو لا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وهذا كل شيء عن ساعة آبل بجيلها السابع بمقاسينها عشان تحددوا هل تنفعكم أو الأنسب لكم أحد الإصدارات السابقة. فلا تحرمونا من اللايك ومشاركة الحلقة مع أي شخص وده يشتري الساعة علشان كلنا نصير نحافظ على أموال بعض. الساعة بجيلها السابع تجي بثلاث خامات، عندكم إصدار ألمنيوم، ستينلس ستيل، والتيتانيوم. السعر يبدأ من 1849 ريال، وأمامكم نفس الأسعار بالعملات الأخرى، ويزيد على حسب الحجم والخامة والفئة، ويصل إلى 3249 ريال على الفئات الأساسية مش الإصدارات الخاصة، لأنه في فئات أغلى لكن ما حركز عليها. يعني ساعة ب20,000 ليش أركز عليها بهالفيديو؟ الساعة بجيلها السابع مشابهة تماما في التصميم للجيل السادس اللي فعليا يشبه الخامس والرابع والاس اي، لكن في فرقين رئيسيين. أولا، حجم الساعة صار أكبر بمليمتر واحد، فصار 45 بدل 44 للمقاس الأكبر. هذا الفرق في الحجم في المقاسين تقريبا غير ملحوظ. حطيت الساعة السابعة والسادسة جنب بعض، وأكيد وريتها للشباب هنا، وتقريبا ما حد حس بفرق الحجم نهائيا. حتى ملاك ساعة آبل لآخر سنتين ما حسوا بفرق كبير يسوى التغيير من ناحية الشكل، وبجيكم بالتفاصيل. وأيضا على فكرة من ناحية الشكل، زاوية الساعة اللي تروح للسير تحت شوي. وأيضا المقاس الثاني 41. فالحين الإصدار السابع تختاروا ما بين 41 و45، وفي فرق بحجم الشاشة ملحوظ. أكيد لو دققتوا فالشاشة هنا أكبر في الجيل السابع بنسبة 20% من الجيل السادس. فرق ملحوظ، ما أقدر أقول أنه 100%، لكن لما تكون الساعة السابعة جنب الجيل اللي قبلها يبان هذا الفرق. يعني شوفوا المثال اللي أمامكم. أوكي، هو واضح انه الشاشة واصلة للحواف اكثر، لكن مو بالشكل اللي حيخليكم تقولوا اوكي اترك الجيل الرابع والخامس والسادس واغير فقط علشان هالشاشة. الشاشة بدقتها جيدة، كثافتها 326 بكسل في الانش، ومن ناحية الحجم فهي 484 في 396 بيكسل. وإذا حطيت الساعة بجيلها الثالث اللي هي والثاني والأول تقريبا حجم واحد كتصميم، والساعة بجيلها السادس اللي هي والخامس والرابع نفس التصميم، وجنبهم الساعة السابعة، بتلاحظوا انه الجيل الثالث خلاص صار واضح أصغر، باين انه من الاجيال الاولى. واكيد من ناحيه الاداء فحيكون اداء الجيل الثالث اقل من طول البطاريه وكم تعطيكم، وايضا ما فيها كم الحساسات الكبير ولا حتى يدعم الشريحه المدمجه. اما الاصدار السادس مقارنه بالسابع كحجم تقريبا غير ملحوظ حتى لو حطيناهم جنب بعض. اما مقاس الشاشه فهو ملحوظ غالبا لما يكونوا جنب بعض وتحطوا نفس الشاشه بشيء يملي الحواف. اذا ما حطيتوا شيء يملي الحواف ما حتلاحظوا الفرق. في إيماءات عديدة موجودة في ساعات آبل السادسة وفوق مع التحديث الثامن لها، وتستفيدوا منها من خلال الحساسات المتعددة في نفس الساعة. هذه الإيماءات بتساعدكم في استخدام الساعة بيد واحدة. المهم بستعرض لكم بعضها بشكل سريع. طبعا لازم تكون شاشة الساعة تشتغل وتشوفوا الإطار الأزرق يظهر حولها بالكامل، يظهر لما تفعل الميزة هذه من الإعدادات. كمان لازم تكون واجهة الساعة أو الأمر المعروض أمامك ينفع أنك تتنقل فيه. يعني لو واجهة الساعة ما فيها إلا ساعة بس، كيف بتتقدم وبترجع؟ ما في شيء. المهم نقرب أصابعكم بتخليكم تتنقلوا للتالي، مثلا لما تسمعوا محتوى أو تمشوا في القائمة، نقرتين بين أصابعكم بترجعكم للوراء في المحتوى أو في القائمة. وتسووا قبضة اليد عشان تختاروا، قبضتين بتفتح قائمة تسهل لكم التنقل. وإذا تبغوا تفعلوا أصلا هذه الخيارات ادخلوا على الإعدادات، بعدين انزلوا تحت إلين خيار Accessibility سهولة الوصول، ثم انتقلوا إلى خيار Assistive Touch، فعلوا وحيعطيكم استعراض أولي لطريقة عمل هذا الأسيستيف اللي هو نفس المساند. امشوا معه في الخطوات وبعدين تبدأوا تخصصوا وتضبطوا الأمور بالإيماءات والخيارات اللي تبوها، فمثلا تخلوها لخيار الدفع أو لأوامر أخرى في نفس الساعة. الحين بعطيكم الترقية تستاهل ولا لا، بس قبل وش الأشياء اللي تطورت في هذا الإصدار؟ أولا، خامة الساعة صارت أقوى سواء في تحمل الضربات أو الغبار. أما مقاومة الماء فهي الحين تتحمل حتى عمق 50 متر.
ثانيا تكبير حجم الشاشة، أعطاها لوحة مفاتيح. في الأجيال السابقة ما كان عندكم مجال تكتبوا بلوحة مفاتيح كاملة على الشاشة، لأنه أبل ما كانت تبغى هذا الموضوع يصير، والحين عشان زادت هالكم ملي قالت أبل الحين يصير. برضو ثالثا تسريع فترة الشحن، 33% أسرع من الجيل السادس، وهي بشكل عام تشحن تقريبا خلال 45 دقيقة بأسوأ الاحتمالات، مع استخدام الكيبل الصحيح اللي راسه USB Type C، وايضا راس الشحن المناسب اللي يمكن هذه الخاصيه، لانه لو استخدمت راس شحن 5 واط ما حتستفيدوا شيء، لازم 20 واط تقريبا. وهذه ابرز التطورات. ترى الحساسات هي نفسها الحساسات السابقه في الجيل السادس، واتكلم عن حساس تخطيط القلب، حساس التحقق من مستوى الاكسجين في الدم، حساس تتبع النوم، حساس السقوط والطوارئ، التذكير بالتنفس، وغيرها من الحساسات. وفي إشاعات أنه النسخ القادمة مستقبلا من الساعة بتضيف لها إمكانيات ضغط الدم، السكر في الدم، حرارة الجسم، فممكن هذه الحساسات تكون تصبيرة إلين المستقبل، يعني ما تعتمد عليها كثير. وكمان دعم تطبيق فتنس بلس جميل جدا في هذه الساعة لو يهمكم هذا التطبيق، وكل ما كان الأداء الرياضي منتظم أكثر كل ما الساعة تعطيكم أكثر. تقريبا موضوع الأداء الرياضي والدفع ما صار فيه أي شيء جديد، ولكن تناغم التطبيق حق فتنس مع نفس الساعة. نظام التشغيل الموجود هنا هو النظام بإصداره الثامن، ويقدم إضافات لطيفة يمكن أبرزها لوحة المفاتيح ودعم تطبيق Find My، يعني في حال ضاعت الساعة تقدروا تحصلوها من خلال الآي كلاود على أي جهاز آبل فيه التطبيق أو أي متصفح من أي جهاز. لكن نفس الإصدار بيتوفر للساعات السابقة حتى الساعة الثالثة، وطبعا مع فرق المزايا اللي تتطلب الهاردوير الجديد اللي هو العتاد. يعني لوحة المفاتيح مو موجودة على الأجيال السابقة بسبب صغر حجم الشاشة مقارنة بالإصدار السابع اللي شاشتها أكبر. المعالج هنا هو معالج الاس 7، أداؤه ممتاز، بس عموما هي ساعة يعني ما فيها ذاك الأداء الثقيل. المهم إنه أدائها ما يبطأ، وفعليا الأداء ثابت مثل كل ساعات أبل من قبل. مستخدمين الساعة بجيلها الثالث وقبل معذورين إذا يبدلون، وأشوف أنه هذا الأمر طبيعي لأنه في قوة أفضل في الساعة بالذات مع البطارية. أذكر أيام استخدامي للجيل الأول والثاني والثالث موضوع أنه الساعة أنقلها على نمط توفير الطاقة لأنه بسرعة تفضى بطارية الساعة، لكن الجيل الرابع وفوق لا، الأمور أفضل. الحين هل الحجم والشاشة اللي جاية مع الجيل السابع تخليكم ترقوا؟ أوكي، بصراحة أشوف لا، إلا في 3 حالات. أولا البطارية، بطارية تساعدكم قل أدائها، وتحتاجوا إلا بطارية تدوم معاكم ليومكم بالكامل قبل النوم على الأقل، هنا من الإصدار الرابع وفوق. السبب الثاني تكون نفس الساعة اهترت عندكم، تعبت خلاص تكسرت راحت فيها، هنا شوفوا لكم نوع مواده أفضل، أو خذوا من الإصدارات اللي أنا ذكرتها وحموها بدرع حماية مثلا زي التغليف عشان الساعة تكون أفضل معاكم في الاستخدام والكرف. السبب الثالث انه تحتاجوا الشريحة المدمجة، اذا ساعتكم تحتاجوا فعليا فيها الشريحة المدمجة اذا اكيد وجب عندكم التغيير للاصدار الرابع وفوق. وخليني اروح للايجابيات وبعدها بقول لكم الاشياء اللي تمنيتها تكون افضل. فهنا اكيد شاشة اكبر، يعني صارت تتحمل لوحة مفاتيح، والخامات افضل فاكيد تتحمل صدمات، والشحن اسرع. باختصار هالثلاث اشياء. اما النقاط اللي تمنيتها تكون افضل، يعني معليش شحنة واحدة تعطيكم يوم من العمل والكرف، وترى لما استخدمها مع الرياضة خلال اليوم لما اكرف بالفعل مو فقط عمل، اعرف ان الساعة يا دوب بتمشيني اليوم كامل، لانه فعليا اذا يبدأ يومي من الفجر وينتهي يومي على 10-11 بالليل وفيه رياضة وصحة واشياء، هنا هعرف انه وقت الساعة ما هو بالشيء اللي مرة خرافي بالنسبة لي، على عكس الساعات الرياضية اللي قد يستمر ادائها لاسبوع كامل في البطارية حقتها. الامر الثاني، الحين احنا 7 أجيال ونفس ستايل نفس التصميم، نوعا ما الفروقات تبان بين أجيال الآيفونات بشكل من كويس إلى ملحوظ. أما لو جينا للساعات فما حد يعرف الساعة هي الجديدة هي القديمة. الحين هالموضوع أكيد يسبب ملل أولا، والشيء الثاني يخلي أي واحد معه ساعة ما يحاول يرقي، لأنه أصلا الشكل هو نفس الشكل. فإذا نقدر نقول أنه طموحنا أنه نشوف من أبل إصدار بشكل أجمل، شكل مختلف، يعني لو يكون في تعدد أشكال أمورهم طيبة. أما إلى الحين على نفس الجيل السابع أشوف صعبة شوي، لأنه التصميم ما زال مستمر. اللي عزز النقطة السلبية هذه
كثرة الإشاعات مع المؤتمر الأخير واللي حسستنا أنه الجيل السابع هو المختلف، فبالتالي صار عندنا إحباط لما شفنا أن الرتم حق التطور حقها بسيط وما هو جدا خارق والشكل ما تغير. وإن شاء الله يا رب العالمين ساندتكم في الفيديو لاختيار الساعة حقت أبل إذا تناسبكم. أمور لازم أذكركم فيها: إذا ما عندكم آيفون ما يمديكم تسووا إعدادات للساعة، حتى لو عندكم آيباد على الأقل إلى ما وقت ما سويت هذا الفيديو. يمديكم تحطوا أكثر من ساعة على نفس حسابكم العائلي، فأنت لما يكون عندك آيفون واحد تقدر تضبط ساعات لأولادك لزوجتك حتى لو ما عندهم آيفونات من خلال الإعدادات set up for another person، أنك تسوي لك إعداد للساعة لشخص آخر وليس لك. مع الإعدادات لا تنسوا تختاروا اليد الصحيحة يمين أو يسار، والتاج هو يمين أو يسار، وبرضه لا تتنازلوا أبدا من إعطاء الإعدادات الصحيحة أثناء تضبيط الساعة وتهيئتها لأول مرة. الكود اللي انتم حاطين على الساعة نصيحة خلوه مختلف عن الأكواد الثانية، وبالتأكيد ما يمديكم تسووا ربط لساعة أبل مع أي منظومة أخرى من الأجهزة، سواء أندرويد سواء لو أخذنا أجهزة مايكروسوفت، ما في أي ربط مع أي نوعية ولا في إعدادات بدون آيفون. من متطلبات عمل الساعة أنه يكون في آيفون موجود عندكم. وآخر شيء أقدر أقول أنه ما ننكر ساعة أبل كونها هنا في المملكة طريقة دفع مرة ممتازة، تقدروا تضيفوا عليها بطاقاتكم حقت STC Pay مع مدى، تضيفوا بطاقات STC وغيرها من البطاقات، تعرفوا أنه التمكين مرة عالي بسلاسة الدفع. يعني فعليا ما عاد مشينا هنا بفلوس كاش، تلاقي الواحد جاب ساعته جاب جواله، وساعة بصراحة أحلى وأسهل، تطلع تتمشى الصباح، تطلع تركض الصباح، لا محفظة لا حاجة لا شيء، ومن ساعتك تسوي كل شيء. الأمر هذا خلى الساعة انتشارها أكبر، وأتمنى باقي صناع الساعات يجيبوا خدمات الدفع الخاصة فيهم عشان المنافسة برضو تصير أحسن وأفضل. نتكلم عن المملكة، عاد انتم قولوا لنا في الدول العربية وش الخدمات اللي موجودة عندكم، وش الخدمات اللي تتمنوها، وأي إصدار من الإصدارات الثلاثة الأساسية هي الأنسب لكم، قولوا لي في التعليقات. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله.